Mamoun Blabès Alaoui, président de la Fédération royale marocaine de canoë kayak, il y a 4 سنين ou 5 سنين pratiquement. فعلا تاخذت في لا ليست ديال السي العريشي والاخوان ديالنا لي زوت بريزيدون منحونا الثقه ديالهم تنجازيهم على هذه الثقه اللي دايرين فينا و بون حنا تنخدموا في السيرفيس ديال لو سبور بور لو ديفلوبمون ديال لو سبور في المغرب. سا سي اون كيسيون خصك تحطها للسي العريشي علاش اختارني انا. بون السي العريشي بون ربما شاف لي دي كومبيتونس ديالي بوتيت في هذا المشوار ديالي ديال 5 سنين ولا 6 سنين خدمت في لا فيدراسيون ديال الكانوي كاياك. دونك اختارني بوكوا با en tant que membre de la liste ديالو. et ensuite اختارني aussi باش نكون طلبني باش نكون كاتب العام. ما نكذبش عليك بان انت قلتي زعما هاد لا فونكسيون ديال الكاتب العام فونكسيون واعره شي شويه فعلا واعره. ماشي تشريف تكليف افون تو. عاد انت قلتي العكس قبيله سي ان تكليف بعدا افون تو عاد من بعد تشريف بيان سور. مي حنايا اون اي لا بور ترافايي. حنا في هذه الميثود نجي نخدموا ان شاء الله. و سي بن عبد النبي فعلا سي ان بيرسوناج كبير ونتمنوا على الله نديروا الخدمه دي بحالو ونتعاونوا حتى هو ربما نطلبوا منه دي كونساي بوكوا با من القدام باش يساعدنا في المهمه ديالنا اللي غتكون شي شويه صعيبه ولكن حنا اللي اختارينا نديروا هذا الشيء هذا ودو فاسون بينيفول. الجمع العام داز في واحد الجو شويه سخون مي هذيك هي الديمقراطيه. كانوا دي جون كي دي بريزيدون كي اللي عطاو الاراء ديالهم شويه هذا شويه سخونه شويه ولكن الحمد لله فينالمون عطاونا الثقه ديالهم. و سي العريشي سمع ديك الهضره اللي تقالت له ووعدنا في وعد لاسيستانس اللي كانت تما باش غادي تستمع لهم كاملين واحد بواحد ويشوف المشاكل اللي عايشينها لي فيدراسيون ماشي غير المشاكل حتى الحوايج المزيانين وغادي تستمع لهم واحد بواحد. اي بي غادي نديروا واحد لا ريونيون بيان سور بيناتنا كاملين باش نديروا واحد لا فوي دو روت باش نخدموا عليها وبيان سور نطبقوا حتى لا فوي دو روت كي ايتي تراسي بار سا ماجيستي لور دي اسيس ديال 2008 وتيعرف كل شيء بان لو سبور ميتنون سي ان سميتو دخل في لا كونستيتيسيون دونك سي ان دروا هيومان. المغاربه كاملين فين ما كانوا في المناطق النائيه ولا حتى في لي فيل. دونك حنا اون اي لا بور ابليكي على لا لتر لي انستركسيون رويال. شوف بالنسبه للنتائج باش تكون عندك واحد النتيجه مزيانه في الالعاب الاولمبيه تخص لي غران مويان. هاد لا كيسيون دايوغ تحطات في وسط الجمع العام وفعلا حنايا لو كوميتي اولمبيك عنده واحد لو بودجي اللي تعطالو في لي اولمبياد الاخرانيه باش يعاونوا لي زاتليت في لي بريباراسيون ديالهم في لاشا ديال الماتيريال ايتترا. بون جو بونس كو سي انسوفيزون. انا بيرسون هذا الراي الشخصي ديالي بان ديك المنحه اللي هذا اللي تعطى ناقصه شي شويه ولكن راه باش نوصلوا لي ميداي خاص بلوس دونترينمون لي زاتليت. خاص باش تقول لي انترينمون ديال لي زاتليت راه ما يمكنش ان اتليت يمشي لي زونترينمون هو تيقرا. دونك il faut adapter l'athlète مع القرايه مع لي زونترينمون ديالو. ولا ميور فاصون سي لي سبور ايتود. دونك سي العريشي راه هضر عليها على لو سبور ايتود. On va essayer de كاين déjà une expérience في بعض لي سبور قلال ولكن الا قدرنا نديروا هاد ليكسبيريونس لبليزيور سبور غادي يكون بينيفيك بالنسبه للمغاربه باسكو مثلا الامكانيات ما تعطيناش باش لي زونفون يمشيو يترينيو وما يقراوش ولا شي حاجه. دونك سي اون ادابتي لي بروغرام. انت بغيتي تدابزني مع السي العريشي ومع الناس بهاد لا كيسيون ديالك محرجه شي شويه مي بون جو في كون ميم فو ريبوندر. Bon, c'est l'Arechi, il a choisi une liste diallo. Il est libre de choisir la liste diallo. Il y a des collègues diaouna qui sont
très très compétents, bon, qui ne font pas partie de la liste, mais ربما c'est par méconnaissance ديال السي العريشي ما اختارش هذا ولا هذا. Mais je pense qu'il va rattraper le tir. غادي يستقبل هاد الناس هادو ونحاولوا نخدموا ensemble. Parce que السي العريشي براسو يدو مسدودين شي شويه, il peut pas satisfaire tout le monde. Vous voyez, il peut pas satisfaire tout le monde. ولكن انتقادات كانوا واعرين بزاف ديال بعض سميتو, ولكن في الاخر خرجنا بان كونسنسوس بحال تصالحنا, وباقي غادي نزيدوا نتصالحوا مع تصالحنا ما خاص مع حد, ولكن ديك الناس اللي كيسون هذا غادي يشوفهم سي العراشي ويصلح لهم الخاطر ديالهم سيغتينمون, غادي يعطيهم ربما مهمات اخرين. نو اون اي ديجا ان بتي بو ان روتار, ديجا حنا شي شويه سميتو دو روتار, ولكن سي راترابابل. Mais il faut donner les moyens il faut donner les moyens. Et si l'Arechi va le faire. Parce que les Jeux Olympiques, ça se prépare le lendemain de la fin des Jeux. Ça commence le lendemain, les préparatifs ou la préparation des athlètes d'Ekchi. Bon, tu as les fédérations ont les budgets mettaient juste sur le وقت. Pour des raisons que vous connaissez tous, la loi de finances, les fédérations font les budgets ديالهم. ولكن il faut savoir que بالنسبه لهاد la préparation ديال les Jeux Olympiques ديال Tokyo غادي تكون c'est un budget un petit peu à part. C'est un budget à part اللي غادي يكون من غير ديال la subvention allouée par le ministère les fédérations, غادي يكون un budget à part اللي كاين في الكوميتي اولمبيك. Et donc, في هذه الريونيون اللي غادي نديروا مع السي العريشي, tous les athlètes potentiels اللي غادي يقدروا يمشيو يشاركوا في الالعاب الاولمبيه ديال طوكيو, c'est-à-dire le haut niveau, سميتو le haut niveau, ils vont ça غادي يشوفوا, غادي يديروا bien sûr on va faire notre enquête, غادي يشوفوا هذا يمكن له سميتو تعطيه الامكانيات باش يخدم. Mais ça on doit le faire maintenant. Mais on a du travail à faire, on a du pain sur la planche, غادي نديروا ان شاء الله هذا الشيء هذا. مي باقي حنا عاد خرجنا من هذه الانتخابات باقي ماشي باقي ما رصيناش داك الشيء. فرانشمون ما عرف شيء شنو هو التصور ديال السيد الوزير في اللي عاد جا جديد, ما يمكنش نقولوا عليه حتى شي حاجه باسكو باقي يلاه باقي حتى ما سخن بلاصتو كما تيقولوا. مي على حساب الهضره لي ديسكوسيون ديالو اللي كون ابو افوار افيك لوي ماشي في دي ريونيون ولكن في دي رونكونتر كوم سا, il est animé d'une bonne volonté. وباغي فعلا باغي يدير اون بوليتيك سبورتيف اللي غادي تمشي بينا ان شاء الله للقدام. ولكن هاد السياسه ديال الرياضه ما يمكنلاش دار الا avec l'avis des présidents des fédérations. C'est-à-dire que الوزير ما يجيش ويقول لك دير هكذا. non il va nous recevoir كلنا, il va recevoir كما السي العريشي va recevoir les fédérations, حتى الوزير غادي va recevoir les fédérations, غادي يشوف شنو عندهم, شنو هما الحوايج اللي ناقصينهم, شنو il va faire ça. Bon, le timing ou le programme ديالو ما عطاش يمكن سمحلوش encore باش يديرها, mais il va le faire, il nous l'a dit, il nous l'a promis باش غادي يستقبلنا ويستمع لينا. C'est important.